يقول الله وقضى ربك، مع أن كل آياته أحكام وقضاء، كل أوامره قضاء، لكنه لما يقول وقضى ربك كأن الأمر انتبه أيها المؤمن، هذا أمر لكنه قضاء وحكم من الله عز وجل. في أي أمر مهم هنا التوحيد، ثم بعد التوحيد يبدأ التفصيل في قضية مهمة خطيرة: وبالوالدين إحسانا. وانتبه أيها الابن، وانتبهي أيتها البنت، البر يبدأ من البداية ولا ينتهي حتى بوفاتهما، لكن الأب إذا كبر وشاخ، والأم إذا عجزت وكبرت وشاب الشعر واحدودب الظهر وبدأ التعب يحل عليهما، هنا يزداد البر. فيذكر الله عز وجل العباد: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. والله لو في كلمة أقل من أف لذكرها الله عز وجل. يقول الحسن: لو كانت هناك كلمة أقل لذكرها الله. فلما تأمر الأم بنتها افعلي هذا، تقوم وهي تقول أف، يستجيب الابن وهو يقول أف، هذه كبيرة عند الله عز وجل. بل افعل وأنت مستبشر فرح نشيط، فرح أن أباك قد أمرك، أن أمك قد أمرتك، فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. النهر باليد، لا تسوي حركة بإيدك كأنك منزعج من الأوامر والنواهي، بل أكثر من هذا، وبس تستجيب: حاضر يوم، حاضر يوم، تامريني أمر يوم، على راسي يوم. وقل لهما قولا كريما. أول ما تدخل عليهم الكلام الجميل، قبل ما تطلع تستأذن بالكلام الجميل، وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل. الله، شوف اللفظ القرآني الجميل: تذلل لأمك، تذلل لأبيك. لما تقبل إيدها ولا تقبل إيده، ترى هذا تمام العز، ترى هذا تمام الكمال والشرف. لا تقول أنا صرت الآن كبير، صرت مدير، صرت وزير، صرت إنسان عظيم. والله مهما صرت عظيم أنت عند أمك وأبوك لازم تصير دليل. الزم قدم أمك، ما قال إيدها، قدمها، فثم الجنة. خفض لهما جناح الذل من الرحمة. وطول عمرك حتى لو ماتوا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Mümkün resmi. Erkeğin hiç şeyden. Seni.